يا الله، صباح الخير شباب، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله الكل بخير. طبعا مثل ما عودتكم اليوم راح طلعت الفرخات كل يوم مقطع. اللي اريده من عندكم اخوتي الغالين، اصدقائي، متابعيني، اللي اريده من عندكم لايك، ما راح تخسر شيء اذا انطيت لايك للفيديو. وغايتنا الونسة، وتحياتي للجميع، وتحياتي لكل مشترك جديد دخل ويانا، وتحياتي للمشتركين واصدقائنا ان شاء الله اخوة كلنا. وعدي لكم شغلة همات. بعض الشباب يقولون لي يعني ليش عندنا طيور ما جاية زيف، ما جاية تزوج، طيور كبار يعني. أصدقائي أخوتي الغالين، طبعا الطيور الكبار نصيحة الكل جناي. طيور هسه عداني هذا بريش مثل هذن الجوازي، سعفنا هذن الفرخات على التنشن أردفون عليه. طيور أصدقاء الكل شخص يحب هاي المعلومة، يعني مع احترامات الجنائز، يعني اللي يعرفون هذا الشيء. طيور ما طول ذا بريش ما تزوج ما تزيد. هسه هاي كلها طايرة وفحل، كلها ما مبيضة ولا واحد انطرد على الآخ. ليش؟ لأنه طيور ذا بريش يعني تريد تتهيأ يعني تريد يعني شوية يعني تصحى الطيور، يعني هي مو فد نوب بس تزوج وشي. حتى إذا كانت مفرودة يا أخوتي الغالي، حتى إذا كانت مفرودة وذبت ريش ما تزوج. انتظر يعني. أكو بعض الجناية يقولون ليش ما تزوج، أو تجيب لها محفز من تكمل تبديل ريش. عدة أنا هسه هناك ذبت ريش، هاي المخاليف ذاب ريش هسه ما ترضى تزوج. راح إن شاء الله همات مثل ما تشاهدون إن شاء الله راح أفردها واخلي لها احلال اللي موجودة عندي، واللي احب ازقه الهايج ازقه، او اخليه بيض واذب بيض. ابقوا يا اخي نشيل الفرخات حتى نتونس عليهن وارجع لكم. رجعت وياكم حبايب قلبي. مثل ما قلت لكم انه الطير اذا مبدل ريش ما راح يزوج، اذا ذاب ريش وجهه وذاب ريش يعني ما يزوج. هو الوقت المناسب حتى اذا كانت ويا الطيرة ما راح يزيف عليه. وتحياتي لكل شخص يعلق تعليق حلو، وتحياتنا لكل جناي مرتب. او اخوتي اريد فتحتكم الاخونا عباس الصياد، قناته اخوتي جميع شخص يتابعني ويحب متابعتي، فانسان طيب وانسان خلوق ويحب يعني يقدم المحتوى اللي جاي يقدمه. ان شاء الله تحبونه. تحياتنا لكم. يعني اللي يحب يشترك بقناته يكتب من طرف طيور الريف الشامية او يعني شو اسمه، يعني اي شيء، فدعموه دعموه يا شباب. خطية الشخص هوش شخص يحب يعني يقدم محتوى، وقناته ضعيفة ان شاء الله ما راح تخسرون وياه. تحياتي إله، ورب يحفظكم ويحفظ الجميع. فوق انا خلني شهد هاي يلا. يلا وجن فضحت لنا بين العربان. المهم اصدقائي خلينا نرجع لورا شويه. حتى اذا حطن إنه بعد نرتاز، حتى اذا حطن مو مشكله، مو ارتاج وانما
أعرف طريقتهن أني، فأبقوا وياي خلي شوية أخذلهن راحة وأرجع وياهن بهاي وأراويهن شلون ما يبين. يلا وجه يلا يلا. هذا طبعا واحد من الأفراخ اللي كان ويا الأرعف، شوفوه شلون يخاف يتنزل. أنا هم أريد أضغط عليه خافتيه، هذا غبي الأحمر غبي. أنا ما عزلته ذنيك عزلتي وهذا زرق فد الشيطان شوفوه نزل. خليه نزلن. ما تسوى شباب ما تسوى والله ما تسوى مطيارهن إذا يفترهن الناس. خليهن شوية هم ياخذن نفس وأنشهن لكم. رجعت وياكم أصدقائي إخوتي الغالين طبعا مرة ثانية مرة ثالثة نفرح. يلا المهم أصدقائي شوية شوية تلح عليهن مرة ثانية وثالثة يتعودن هسه مثل هاي الهزمة. فأنا ما أنشن يعني أنشن شوية الصبح والعصرية أطلعهن شوية لا أكثر، البقية كلها محبوسات مفروض إن يتدشرن، بس أني أريدهن يتعلقن بمكانهن كلش تعلق حلو. شوفوهن حتى محطاتهن صار حلو. وهسه بالمناسبة هذني اللي عندي الفرخات مي يطيرن، يعني يطيرن صحيح وهذني هسه الكبار يطيرن بس ما يحطن على البيتونة، ما يحطن شو وين إلا هذا المكان يحطن عليه. ليش؟ لأن تعودن تعويض صحيح. وهذا الفرخ كل ما أنزل فيديو وأصور هذا الفرخ خبر شوفوا عينه مرمدة وهو تشوفوا. بالمناسبة الجوزية اللي هنا يا أصدقائي اللي صدناها الجوزية طلع راعيها يعني قريب علينا وأجى أخذها. تحياتنا له وخادم الكل طيب. وأنا يجي على طيره والله ما راح أعز عليه أبوي. ورجعت وياكم يلا. أهم شي الأداء اللي جاي يخلنا إحنا مو غايتنا نلح عليهن حتى نطيرهن، نلح عليهن حتى نفتح جناحهن. يلا حتى نفتح جناحهن ويصير بيهن شوية فصل. هذا الفرخ اللي عزلته وهذا أخوه طبعا بهدلني كلش. يلا ما ادري وين لطخ هذا الفرخ اللي طلعته. يلا وقفت لهم المكان اللي يحطون عليه. خلي شوية يتعبن حتى يصير بين الفصل. شنو ما شاء الله صار. خلينا نشوف ان لا اغبياء اذا تعبت يلطخن واذا لا والله لا ما دوخنا هسه.
يلا اوخر عنهم حتى يحطن. طبعا هذا اللي مسرب هو هذا اللي عينه مرمده، بدأنا ظهر العين ترمد، تلقاه مسخن وجاي اعالجه. والله هذيان هملته صراحة، هذيان هملته. شوفوا وخرت عنهم. خلنا نشوف. هذا اجى الغبي. مثل ما تشاهدون زين خاف جنحن. هذا طبق وياهن. هذا وينه زين. هاي الحركة كلها زينة. الحين خلنا نطلع الفرخ هذا اللي اثنين وياهن بقيان. ورجعت وياكم ذن المدللات شباب. هسه بس انطق كلي طلعان. شوف هذا زعبور شيطان، هذا زعبور، وهذا الزلفينات، وهذا البولندي وبقيانه. ورجعت وياكم اخوتي الغاليين. طلعان هذني. شوفوا زعبور. تعال زعبور. هذا زعبور مثل ما تشاهدون. كنت رافع الكاميرا اللي فوق وما ادري اعتذر شباب. طبعا هذا اللي عينه مرمده. اي هذا تك عين يا اخي ليش والله دوخ. اشكالات الفرخة. ان شاء الله يعجبكم الفيديو. تحياتي للجميع ولهنا، واقول لكم في امان الله. انتظرونا نشوف ونصور لكم الشادات. احتمال الجوازي وعدتكم انه اصور لكم تصوير جوازي، ان شاء الله اصور لكم باكر. في امان الله شباب.